فيديو جديد. في الفيديو هذا باش نحكيو على احسن خمسة رابورات في الجزائر. كي نحكيو على الراب في الجزائر، نحكيو على برشا رابورات الجزائرية قاعدة تخدم المدة هذه الكل، بالرسمي قاعدة تخدم في موزيكا كاسحه على الاخر. وباش نحكيو على ال rappeur الاول اللي هو اكثر انسان قاعد يخدم في الجزائر ال période هذه الكل، اللي هو ديدين كانون 16، اكثر rappeur قاعد يخدم ال période هذه الكل. بالرسمي موزيكا كاسحه على الاخر، presque كل جمعه track يهبط على ال chaîne نتاعو. وملاحظة لل rappeur الجزيري هذا الكل، قاعد يخدم خويا، قاعد ينتشر بصفة كبيرة برشا على العالم العربي، خاصة في تونس لهنا. خدم مع presque مع برشا رابورات وارتيستوات توانسة، في خاصة منهم نوردو، علاء، سنفارا، سمارا. قاعد يخدم في موزيكا كاسحة برشا على الاخر. وصل زاد خدم خويا مع artiste بالرسمي تو مكسر الدنيا في العالم العربي، اللي هو محمد رمضان. السيد هذا بالرسمي مدة أخرى تلقى هو وصل سيطار في العالمية خويا. خاطر هذا كل قاعد يخدم خويا actif على الاخر في ال plateforme، على les réseaux sociaux. سيد كل presque كل track جمعه هذا، à part التراكات اللي قاعدة تهبط في الشانات نتاع الارتيستوات الاخرين اللي قاعد يخدم معاهم. ديدين كانون وصل من بعد الخدمة هذه الكل nombre معين نتاع abonnés، اللي هو nombre محترم برشا، اللي هو 5 مليون abonnés. اللي هذا ال nombre بالرسمي يجي من بعد خدمة كاسحه على الاخر وخدمه واعرة كما يقولوا الجزيريه. ونتعداو توا خويا لل rappeur الثاني، rappeur بالرسمي زاد قاعد يخدم في خدمة كاسحه برشا المدة هذه الكل، اللي هو MC ارتيزون. بالرسمي خويا يهبط في موسيقى كاسحه على الاخر، عنده يجي عام ونص كيعمل كان في الهيتات، منهم track هو وديدين. بالرسمي خويا track حاجة نار هذيك. donc السيد هذا يهبط في موسيقى كاسحه على الاخر ومدة هذه الكل ناجح، وما زال يهبط track هو ريد ستار ستافا بين، يهبط في chaîne الريد ستار. بالرسمي زاد titre كاسح على الاخر، وان شاء الله نشوفوه مع ارتيستوات اخرين. ونتعديو direct خويا ال rappeur بالرسمي، الناس اللي تسمع راب، الداك خويا. السيد هذا يرابي مش normal خويا، وعنده شعبية كبيرة برشا في الجزائر وحتى في تونس خويا، ما يمكن من اكثر الرابرات مسموعة اللي هو الداك خويا. السيد هذا قوته في الكتيبه، عنده كتيبة كاسحه على الاخر، techniquement يرابي مش normal. عنده زاد خدم featuring مع الكتيبه، بالرسمي جاية featuring كاسح على الاخر. وان شاء الله خويا مزيد من النجاح والتالق ال rappeur هذا الداك. عديو direct خويا ال rappeur كاسح برشا، مسموع برشا في الجزائر، اللي هو تراب كينغ خويا، من اكسح ما ثم خويا في الجزائر. السيد هذا خويا انا واحد من الناس اكتشفته خويا وقت عمناول اللي ظهر لي في ولا عمناول في featuring مع كلاي بي جي. بالرسمي خويا featuring كاسح على الاخر، والسيد هذا قاعد زاد يخدم في خدمة مزيانه برشا المدة هذه الكل، وخدمه كاسحه، وعنده كتيبة بالرسمي خويا تحكي عليه، بالرسمي كتيبة كاسحه كاسحه على الاخر. ان شاء الله نشوفوه خويا في فيتات اخرين مع رابورات توانسه. ونتعداو خويا لاخر rappeur اللي هو يوبي خويا، من اكسح زاد ما ثم في الجزائر خويا. والسيد هذا معروف بال clash نتاعو خويا، تقول له صباح خير يكلاشيك، معروف انسان خويا يكلاشي على الاخر، وعنده كتيبة كاسحه على الاخر على الاخر. واكتشفناه زاد في titre خويا مع كلاي بي جي، زاد titre كاسح على الاخر. وان شاء الله خويا مزيد من التألق خويا كما بقية الرابرات الكل، مزيد من التألق والنجاح. شباب ان شاء الله تعجبكم الفيديو، ما تنسوش تعملوا abonner في ال chaîne يوتيوب، ركزوا لي على كلمة abonner، abonner في ال chaîne يوتيوب، خلي تزيد تكبر ال chaîne، و j'aime على الفيديو، وان شاء الله في الفيديوهات الجاية.